السيد علي الغانم رئيس غرفة التجارة مصرح تصريح اليوم يقول لا إصلاح دون مساس جيوب المواطنين. الإصلاح الحقيقي يبدأ بالعنصر البشري وليس المادي الذي يقوم على تعيين الشخص المناسب في المكان المناسب مو حسب الولاءات. إن البشر هم اللي يبنون البلد. احنا صار عندنا فائض كثيرة، لكن بظل عجز الحكومات المتعاقبة لا يمكن أن نبني بلد. إن شهبندر التجار أو غرفة التجارة هو المكان الوحيد الذي لا يخضع لقوانين الدولة. كانوا يدندنون على الصوت الواحد وطبقوا الصوت الواحد بكل مكان، حتى الأماكن اللي ما تقبل الصوت الواحد منها الأندية ما قدروا يطبقونها على غرفة التجارة. النقابات والهيئات العمالية وغيرها من التجمعات انتخاباتها تكون تحت إشراف وزارة الشؤون، إلا غرفة التجارة تحت إشراف غرفة التجارة. هو الخصم وهو الحكم، لا وحاطين بعد سيستم بالانتخابات، والسيستم هذا من إحدى شركاتهم هي اللي تديره. شو اللي يحلل غرفة التجارة؟ كل ورقة لها علاقة بوزارة التجارة لازم تحولك على غرفة التجارة. اللي يدير التجارة الوزارة ولا الغرفة؟ أستغرب اللي قاعد يصير فينا كمواطنين، أن هناك تحالف بين المؤسسة السياسية والاقتصادية لتدمير هالمواطن البسيط.